زاوية الكاميرا بتتحكم في تفكير المشهد، وكمان زاوية الكاميرا بتضيف معنى وأبعاد لكل لقطة في الفيديو. هنشوف النهاردة 9 زوايا مختلفة للكاميرا، كل زاوية بتقدر تعبر لك عن المعنى أو توصل لك الرواية أو القصة. النهاردة هعرفكم كل زاوية من الزوايا وإمتى تقدر تستخدمها. وهنبدأ بأول زاوية هي اللاو أنجل، الزاوية السفلية. الزاوية السفلية بتستخدم عشان تزود من عظمة الشخصية أو القوة بتاعتها. الزاوية ديت كويسة جدا لتصوير الأبطال أو الأشرار أو الشخصيات المهمة في القصة. درجة الميلان بتاعة الكاميرا ممكن تكون قوية وممكن تكون خفيفة، ومش شرط يكون الأشخاص، ممكن جماد أو حيوان، وهتقدم برضك نفس الفكرة اللي هي القوة. ولو ركزنا على اللقطات اللي فاتت هنلاحظ تأثير اللقطة في المشهد، ولو اتغيرت زاوية الكاميرا ممكن تغير فكرتك للمشهد 180 درجة. الزاوية التانية هي العكس لللاو أنجل، هي هاي أنجل أو الزاوية العلوية. الزاوية العلوية بتقلل من الشخص وتبين ضعفه. الزاوية السفلية والزاوية العلوية أغلبية الأوقات بيستخدموهم في نفس المشهد عشان توضح أو تبين فرق القوة بين الشخصيات. المخرج جيمس كاميرون في فيلم تايتانيك استخدم الأسلوب دوت عشان يبين فرق الطبقات بين شخصية جاك وروز. الزاوية العلوية بتستخدم في الأساس عشان تبين هزيمة الشخص أو ضعفه في المشهد، ولكن بالنسبة للقطات بتاعة الدرون هي من مشاهد الزاوية العلوية اللي بتستخدم في المشاهد التأسيسية زي المدن أو اللاندسكيب. أو إظهار الشخصيات في بيئة مختلفة أو عالم مختلف. في أفلام الأبطال الخارقين أغلب الوقت بيستخدموا النوع دوت من التصوير، وده عشان يقدر يبين تفاصيل أكتر ومساحة أكتر. ولما الزاوية العلوية بتقرب بنسبة 90 درجة فوق الجسم فالمشهد دوت بنقول عليه اوفر هيد. وطبعا الاوفر هيد بتكون الكاميرا فوق الجسم بشكل مباشر وبتصور بشكل مستقيم لتحت. لقطات الاوفر هيد مناسبة جدا علشان تبين الحركات المعقدة او ربط الشخصيات بالبيئة المحيطة، أو تبين تفاصيل مرعبة زي مشهد الجريمة والمافيا. المخرج كوينتين تارانتينو مشهور جدا بالمشاهد الدموية واستخدامه للزوايا دي في فيلم جينجو. دلوقتي هنروح لزاوية اللي هي الغير متوازنة اللي هي الزاوية الهولندية. بيتم تصوير الدوتش أنجل عن طريق إن احنا بنخلي الكاميرا بتنحرف بشكل أفقي، والطريقة دي بتدي شكل مختلف للمشاهد. لقطة الدوتش أنجل بتخلق الإحساس بالقلق أو فقدان الثقة أو الرعب والخوف. آي ليفل زاوية مستوى العين. تصوير مستوى العين بالنسبة هو أكتر شيوعا بالنسبة للمشاهد عشان مستوى الكاميرا. تصوير مستوى العين هو المشهد الطبيعي والمثالي علشان تبين أي شخصيات، وطبعا تصوير مستوى العين ما بيفرضش أي أحكام أو انطباعات على الشخصيات عكس الزوايا اللي فاتت زي الزاوية السفلية أو الزاوية العلوية أو حتى الهولندية اللي بتبين انطباعات مختلفة. ولكن ما يمنعش إن التصوير بمستوى العين أكتر جاذبية من خلال تحريك الكاميرا أو الشخص اللي في المشهد. المخرج داميان شيزل قدم مشهد كويس جدا في فيلم لا لا لاند. ولكن لو نزلنا شوية عن مستوى العين تبقى معانا زاوية شولدر ليفل. الشولدر ليفل بيدي نفس إحساس الزاوية السفلية ولكن بدون أي انطباعات.
غالبا بتستخدم في المحادثة أو لقطات اللي هي بتبقى فوق الكتف. Mia. Guess I'll see you in the movies. كمان ممكن توضح فرق الأحجام أو الارتفاع ما بين الشخصيات، واللي بتعكس للمشاهد فرق القوة وفرق الحجم. هيب ليفل أو زاوية مستوى الوسط. الهيب ليفل ممكن نشوفها في كتير من الأفلام، ولكن اشتهرت جدا في أفلام الغرب الأمريكي، والسبب الرئيسي إن الكفر بتاع المسدس بيكون متثبت على الوسط. المخرج سام ريمي استخدم الهيب ليفل في فيلم ذا كويك اند زايدي، واستغل الهيب ليفل ولقطات تانية لوشوش الممثلين عشان يبين التوتر والتشويق للمشاهد. لو نزلنا بالكاميرا شوية تبقى الزاوية ني ليفل، ودي الكاميرا بتكون في ارتفاع مستوى الركبة. الني ليفل بتكون مناسبة جدا في تتبع الشخصيات أو الأماكن. أو ممكن تكون طريقة للتركيز في اللقطات الغير واضحة في المشاهد العريضة، زي المشهد ده من فيلم فورست كامب. وهنا وصلنا لآخر زاوية وهي جراند ليفل، وهي زاوية مستوى الأرض. وفي الزاوية دي بناخد الكاميرا لأقرب نقطة من الأرض، وأحيانا بتزيد أكتر وبتكون تحت مستوى الأرض. الجراند ليفل كويسة جدا لتتبع الشخصيات أثناء المشي، وبتبين تفاصيل أكتر من البيئة، وده بيزود من المتعة والتشويق في عرض القصة. المخرج سام مينديز استخدم الجراند ليفل في فيلم 1917 عشان يبين خطوات البطل بطريقة تصوير تجذب المشاهد. لما تيجي تصور أي فيديو خلي الزوايا ديت في دماغك. توقع أي حد هيشوف فيلم هيقعد يتعمق ويحلل أي مشهد في الفيلم. وبهالمناسبة محمد يحيى يقول تصوير أي مقطع ما ننسى أنه أي زاوية تحكي قصة معينة وقصة مختلفة، ولا؟ صح. وهذا كلام. الكلام اللي قالوا لي يا يزيد أي حاجة تبي تصورها بعدين أو أي حاجة أحد بيصورك فيها لازم تختار الزاوية المناسبة بناء على الموضوع اللي أنت راح تصور فيه. وفي الآخر شاركوني رأيكم في التعليقات، وأتمنى تكونوا استفدتم بالحلقة. والسعودي يقول وصلنا لختام هذه الحلقة، إن شاء الله أنكم استفدتوا وصلتكم المعلومات بشكل كويس. لا تنسون تشاركون المقطع هذا للناس اللي عندكم، كذلك ما ننسى اللايك والتعليقات والسبسكرايب والتعليقات للأشياء اللي أنتم تحتاجونها من محمد يحيى. كان معكم محمد يحيى، كان معكم يزيد. المخرج كوينتين تارانتينو. مال فاضي على فكرة، بس أنا قلت أعمل زي ما بشوفهم بيعملوا في الأفلام. انا عايز حضرتك تقنعني ازاي. ولو ركزنا على اللقطات اللي فاتت هنلاحظ تأثير. ولو ركزنا على اللقطات